مرحبا بكم في قناتي. تشيز كيك كوري زوين بالحامض بالشوكولاته البيضاء المزينه بملون اخضر كما تتشوفوا. هو هذا هو اللي كنحطوه فوق التشيز كيك ديالنا، ولكن كيبقى اختياري، ما بغيتوش يعني تقدروا تستغناو عليه. وتزين طبعا بالحامض باش كنبينوا ان النكهة ديال التشيز كيك انها بالحامض. ممكن المكونات ديالنا كنوجدوا كيك اليومي اللي معروف، راه مجموعة ديال الكيك اليومي حاطاهم في القناة ديالي، كتختاروا نتوما اللي بغيتو، كديروا الاضافة ديال ملون اخضر. المهم كنشدوا الكريم ديالنا كنخلطوها مع منكه ديال الحامض وكنزيدوا عليه جيلاتين باش كنحصلوا على ديك يعني الكريمة اللي كتكون قابطه في راسها، وكنقسموها على النص، نص بيض ونص خضر، وكنحطوهم في المجمد حتى كيقبطوا في راسهم، وكنزينوهم بالشوكولاته وباي ملون اخضر ولكن بالحامض. داك التزيين يعني كيبقى اختياري على حسب الرغبة. المهم نتمنى عجبتكم بهذا الفيديو، حتى نلتقيو في فيديو اخر مع فكرة جديدة، وتهلاو ليا في راسكم. باي باي.